عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 392. وندخل في موضوع جديد هو تبرؤ الآلهة ممن كان يعبدها يوم القيامة. سيتبرأ البشر الذين كانوا يعبدون في الدنيا، سيتبرؤون ممن كان يعبدهم من الكافرين والمشركين. طبعا هناك، يعني أنا آسف، هناك من البشر من يعبد الملائكة، ودول كانوا الجماعة الجاهلين كانوا يعبدون الملائكة ويعتبرونهم يعني بنات الله سبحانه وتعالى، والله سبحانه وتعالى رد عليهم كثيرا، يعني في سورة النحل وفي سورة الزخرف إلى آخره. وبعدين كانوا يعبدون أولياء من البشر، والمحمدين دلوقتي بيعبدوا أنبياء، بيعبدوا محمد، يعني عملوا شخصية اسمها محمد وبيعبدوه، والمسيحيين بيعبدوا عيسى، عملوا شخصية لعيسى انه ابن الله الى اخره. والجماعة البوذيين بيعبدوا بوذا، والهندوس بيعبدوا مش عارف مين. وبعدين السنيين بقى بيعبدوا بالإضافة إلى إن الإله اللي عملوا سموه محمد، بيعبدوا بقى الخلفاء الراشدين، وبيعبدوا الأئمة، والجماعة الشيعة بيعبدوا علي، وبيعبدوا الحسين والرضا إلى آخره. والجماعة الصوفية بيعبدوا الأولياء بالإضافة إلى ما سبق. و طيب، أولئك الذين كانوا يعبدون في الدنيا، أو الذين يعبدون الآن في الدنيا، ما هو موقفهم يوم القيامة أمام الله سبحانه وتعالى؟ الله سبحانه وتعالى يقول في سورة يونس: وما نحشرهم جميعا ثم نقول الذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم، يعني فرقنا بهم. وقال شركاؤهم، كلموهم بقى اللي هم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. يعني بيجي يقول لك والله، يعني ربنا عارف ان احنا مش، احنا ما كناش نعرف، ما نعرفكوش. يعني مثلا الحسين يقول انا ما اعرفكوش، انتوا بتلطموا ليه وبتسفكوا دماءكم ليه وبتقدسوني؟ انا ما اعرفكوش. والشافعي والبخاري مثلا والنبي محمد وعيسى، كل ما من كان يعبد من دون الله سيأتي ويتبرأ من أتباعهم يوم القيامة. يقول سبحانه وتعالى: ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول، ربنا هيسأل الجماعة الذين كانوا آلهة تعبد، فيقول سبحانه وتعالى: أنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل؟ أنتوا بقى اللي أضللتموهم ولا هم اللي ضلوا بنفسهم؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن ما تحتهم وآباءهم حتى نسوا الذكرى وكانوا قوما بورا. ربنا سبحانه وتعالى بقى يقول للضالين الكافرين العابدين: فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. سورة الفرقان. في سورة سبأ عن الملائكة بقى الذين كانوا يقولون الملائكة بنات الله، يقول سبحانه وتعالى: وما يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون؟ قالوا، يعني قالت الملائكة، قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. ربنا سبحانه وتعالى يقول لمن كان يعبد الملائكة ويقدسها: فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول الذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون. سورة سبأ 40 إلى 42. عيسى عليه السلام ربنا سبحانه وتعالى سيسأله: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. ده أواخر الآيات سورة المائدة. إن الملاحظ هنا أن هو عيسى عليه السلام سيقول يوم القيامة إن تعذبهم فإنهم عبادك، أنا ماليش دعوة، وإن تغفر لهم ما قالش فإنك أنت الغفور الرحيم، قال فإنك أنت العزيز الحكيم، يعني محايد، مش عايز، مش له دعوة بهم على الإطلاق. نفس الموضوع مع خاتم النبي. يعني إذا كانت المشكلة الكبرى بالنسبة لعيسى أنهم قالوا أنه ابن الله، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا، فإذا المشكلة الكبرى مع المحمديين أنهم قالوا إن النبي له أحاديث، وبسبب هذه الأحاديث اتخذوا القرآن مهجورا. يقول سبحانه وتعالى عن مشهد من مشاهد يوم القيامة: الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا وما عض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا قليلا لقد أضلني عن الذكر إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا من كل نبي عدوا مجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. كل نبي له عدو، منهم أعداء النبي، منهم من يؤلهون النبي زي المسيحيين، ومنهم من ينسبون أحاديث ضالة وبسببها يتخذون القرآن مهجورا كما يفعل المحمديون، وكل أولئك أعداء للنبي. والنبي كل النبي سيأتي يتبرأ ممن كان يعبده بعد موته. ومن أجل هذا الله سبحانه وتعالى يحذرنا، يقول سبحانه وتعالى وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. خلي بالك، قال اتخذوا هذا القرآن، ما قالش هجروا القرآن. ما هجر القرآن معناها اتساب مرة واحدة، لكن لا، اتخذوا معناه أن يكون موجودا وأن يكون مهجورا. والقرآن موجود معنا في مصاحف، والمحمديون يقدسون المصحف ويكفرون بالقرآن. يمسك المصحف كده يبوس عليه وبتاع وما اعرفش ايه. طب هات من القرآن آية تنفي الشفاعة، لا، يكفر بالقرآن. فالقرآن موجود في المصاحف، يعني يقرأ في المصاحف، لكنه يتخذ مهجورا. من أجل هذا نحن يعني نعظم القرآن الكريم، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يزحزح عن النار ويدخل الجنة. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.